السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نكرييو ان بوست ابارتير من لابليكاسيون Adonis.js. دونك اشنو غادي نديرو؟ هادو ليان اللي كاين عندي اللي هو create، غادي نديرو في هاد الانترفاس ان فورمولير avec un bouton de soumission. من بعد ما غادي نكليكيو على لو بوتون دو سوميسيون غادي نتريتيو ديك لا دوموند، وبالتالي غادي نونجستريو ان نوفو بوست في لا باز دو دوني. دونك لا باج اللي هي مسؤولة على لو فورمولير هي هاد create.h. دونك هاد لو كونتوني غادي نحاول نديرو وسط ان رو. وسط الرو غادي ندير اون ديفيسيون فيها اون كلاس md12. Alors pour chaque input خاصني نديكلاري اون ديفيسيون. هاد لا ديفيسيون فيها لا كلاس form group. وسط لا كلاس form group غادي نديكلاري label et input. الانبوت غادي تكون دو كلاس form control. Alors غادي ندوبليكي هاد لا لين هادي. Alors le premier input غادي يكون لو نون ديالو هو title، و لو دوزيام input من الأحسن نديكلاريو text area. text area لو نيم ديالها غادي تكون هي body. بون بالنسبة للايدي نديرو ليه body اوسي باش ليو مع اللابيل ديالو، دونك نديرو هنايا body. de même pour title باش ليو اللابيل مع input. اوكي دونك نديرو بليس هولدر اوسي. ما نساوش لو بوتون دو سوميسيون غادي نديروه هنا تحت هاد لا ديفيزيون. دونك نديرو ان بوتون ابليكيو عليه البي تي ان برايمري، ونابليكيو عليه اوسي البي تي ان بلوك. غادي نسميه سابميت، وحتى لو تيب خاصو يكون لو تيب سابميت. هنا create page نديرو create post. نشوفو دابا الريزولت. غادي نمشي ل create ندير لها refresh et voilà لو فورمولير ديالي. alors لو بروبليم كو هنايا خاصني نحيد هاد الانبوت هادي، و text area خاصني نابليكي عليها لا كلاس form control. refresh et voilà الانبوت ها هو، text area هي هادي، و submit. دونك كلشي عندنا ça marche très bien. alors نشوفوها في لو مود grande taille تيبان عندنا لو فورمولير مزيان. alors نرجعو responsive design اولا لو مود موبيل ونخدمو عليه. alors puisque عندي دابا يا جوج ديال لي شون، عندي لو شون title وعندي لو شون body. alors اشنو خاصنا نديرو؟ خاصني لو فورمولير، نسينا لو فورمولير. alors بالنسبه لي زينبوت ديالي هما هادو. دونك وسط هاد لا ديفيزيون هادي غادي نديكلاري ان فورمولير. دونك غنكون فورم. لاكسيون شنو هي؟ لاكسيون هي بوست. لا ميثود غادي تكون هي بوست اوسي. كما تعرفوا في لاش تي ام ال كاين عندنا بوست وعندنا الجيت، بيان سور كاينين دوطخ دابا نشوفوهم ان شاء الله. دونك غادي ناخذوا هاد لو كونتوني اللي كاين هنايا وغادي انجكتيه وسط لو فورمولير. دونك لو فورمولير درنا في لا ديفيزيون ديال دوز كولون. اوكي دونك دابا درت ريفريش عطيني لو ميم ريزولت، با بروبليم. دونك غير هو هاد لو بوطون هذا دابا الا كليكيت عليه نورمالمون خاصو يديني لهاد لا روت هادي اللي هي سلاش بوست افيك لا ميثود بوست. دونك دابا الا مشينا ل ستارتس بو routes.js ما عنديش ديك لا روت. تقولوا لي هي هادي، نقول لكم لا، هادي افيك لا ميثود get. دونك دابا غادي نحاول نكريي اون اوتر روت غادي تكون دو تيب بوست. دونك غادي نبدل هنايا get بوست، غنخلي هاد سلاش بوست ولاني غادي نليي مع اون ميثود نسميها انا ستوري. دونك ماشي بالضبط تسميو هاد السميات هادو، مي انا تنحاول نستعملهم لانهم سي اون نورم سميتها ريست كونفنشن. دونك لا ميثود اللي غادير ليا لا بيرسيستونس ولا لونجسترومون تنسميوها ستور. غنمشيو دابا لو كونترولور ديالنا ونامبليمونتيو هذيك لا ميثود. دونك async لا ميثود قلنا نسميوها ستور. اوكي دونك ندير هنايا الريتيرن باش نشوف افيكتيفمون واش تنوصلوا للستور اولا لا. بوين فيرغول. alors دابا غادي نكليكي على submit لو روتور. alors هنا المشكل ديالو تيقول لي بان خاصو يكون عندنا واحد توكن في الفورمولير. يعني فيما نبغي نونفوي شي حاجه اللي هي ديفيرونت كو جيت خاص لو فورمولير يكون فيه واحد توكن، واحد الانبوت تيكون هيدن، تيكون فيه واحد لا فالور سميتها التوكن. دونك غادي نرجع انا لكرييت ايج ونجينيري داك التوكن. سوفي انني نستعمل هنايا وسط لو فورمولير ديالي ندير لانتربولاسيون. وكاين عندي واحد لا ميثود سميتها csrf field.
alors نديرو ريفريش هنايا فوالا. alors نتاكد واش effectivement جينيرال داك لو انبوت. غادي ندير لانسبكسيون. هذا هو لو فورمولير ديالي. الا حليتو effectivement تلقى واحد لو شون او input دو تيب hidden وهذا هو التوكن. اوكي دونك دابا الا درت لا سوميسيون effectivement تنقدر انني نوصل لا ميثود ستور. دونك دابا اشنو خاصنا نديرو الا وصلنا للستور؟ خاصنا نريكوبيريو هذوك لي فالور اللي كاينين عندي في لو فورمولير. alors باش حنايا نريكوبيريو هذوك لي زانفورماسيون خاصنا ضروري هنايا انجيكتيو ان اوبجي، وهنايا خاصنا نستعملو واحد لا كلاس سميتها ريكويست. بهاد الريكويست هادي باش نقدر نريكوبيري هذوك لي فالور. alors دابا الا درت هنايا ريكويست دوت انبوت et le nom ديال لو شون، يعني on va se baser sur le name. alors الا جيت هنا create le name ديال هاد الانبوت هذا هو title والثاني هو body. سي بون. دونك الا بغيت نريكوبيري مثلا لا فالور ديال التايتل يسوفي انني ندير هنايا في الانبوت title. alors غادي نشوفو effectivement واش تيريكوبيري او لا. نمشيو دابا لو فورمولير ديالنا ونديرو هنايا ان تيتر، مثلا تيتر 1، وغنكليكي على سابميت. ولاحظوا معايا تنقدر انني نريكوبيري ديك لا فالور اللي كاينه عندنا في لو شون تايتل. مزيان. alors دابا نديرو ان تريتمون، نرجعو لو كونترولور ديالنا هو هذا. دونك اشنو خاصني ندير هنا؟ خاصني نكريي اون فاريابل نسميها مثلا بوست. غادي نانستونسيها من بوست اللي هو لو موديل ديالنا. اوكي هاد لو موديل هذا الا درت دابا بوست دوت تايتل يعني راني بغيت نافيكتي لو شون اللي كاين في لا باز دو دوني تايتل هاد لا فالور اللي كاينه عندي في لو فورمولير. دونك غادي ناخذ هاد لا فالور هادي اولا هاد ليكريتور وغادي نديرها هنايا. لا ميم شوز بالنسبه للبادي. دونك بوست دوت بادي ونافيكتي ليه لا فالور اللي كاينه عندي في لو انبوت بادي. مزيان. alors باش نديرو لا بيرسيستونس غادي ناخذ داك لوبجي بوست وندير ليه سيف. سي اون ميثود. alors غادي دابا نشوفو الريزولت. نمشيو لو فورمولير ديالنا نديرو مثلا هنايا تيتر 5 ونديرو هنايا اللوغيم ابسوم اولا نكتب مثلا بادي 5 وغنكليكي على سابميت ونشوفو شنو غادي يوقع. نتاكدوا نمشيو لا باز دو دوني نشوفوا واش بيرسيستا ولا لا. غادي ندير ريفريش هنايا ولاحظوا معايا هو تبيرسيستا لو بوست ديالنا تايتل 5 اولا تيتر 5 اي بادي 5. بغينا مثلا ابري لونجسترومون ندير اون ريديريكسيون فيغ لا ليست ديال لي بوست. لا ريديريكسيون سي اون ريبونس. دونك غادي نرجعوا لو كود وخاصني نستعمل واحد لا كلاس. هاد لا كلاس سميتها ريسبونس. هاد الريسبونس ابري l'écriture في لا باز دو دوني غادي نستعملها. دونك ندير ريسبونس وفيها واحد لا ميثود سميتها رو ديريكت. هنا وسط رو ديريكت نديرو لا روت اللي بغينا نتروديريجيو ليها اللي هي سلاش بوست افيك لا ميثود جيت. دونك دابا ثاني غادي ندير ريفريش ونحاول انغوجيستري ان نوفو بوست. ندير مثلا تيتر 6 بادي 6 ونكليكي على سابميت. ولاحظوا معايا هو اوتوماتيكمون انغوجيسترا لو 6e بوست ودار لنا اون ريديريكسيون اوتوماتيك فيغ لا ليست ديال لي بوست ديالنا. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا ليديسيون بادونيس جي اس 4. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.